تعالوا معنا يا شباب اليوم دجاج بالصلصة البيضاء والكاري. تشيكن كاري. بلش طنجرة، زيت زيتون، شوية خضرة من هاي الناحية بازيلا وجزر وذرة. عادة بنجيب احنا هدول مفرزين، مرات نص نص حسب ايش المتوفر عندكم. بتحطوا شوية ملح عليه، وعليه شوية بودرة الخضار المجفف اللي فرجناكم كيف تسووها، والكاري اللي هو أصله بهارات من المنطقة الهندية. بعدين تبلش بتحرك فيه وبتجيب الدجاج. يا شباب هون عم نحاول نقيم احنا زنخة الدجاج او نخليها تغلي فيه، وبس تخلص منها بترد بتحطها بطنجرة مع شوية زيت، وتبلش تطبخ هذا الدجاج وبتقلبه لحتى يتحمر ويكون مستوي بالطريقة المناسبة لك. معلومة مهمة جدا، بعد ما تحط هون المية بتشوف كيف الزيت طلع، بتحط فيه شوية ملح. بعد ما نطبخها بهاي المية ونحط فيها شوية فلفل، شوف ما أحلاها. وكمان برضو بتحط فيها بودرة الخضار المجففة اللي برضو فيها كمان الفيديو إذا حابين تحضروا، وبهارات. وآخر إشي الكاري كمان مرة. بس هاي الصلصة هلأ أو المية ما تكبوها، خلوها بتصفوا الدجاج منها وبتبلشوا موضوع الصلصة. بودرة الطحين مع شوية زبدة، ضلك تحرك فيه لحتى تصير الزبدة هيك ماسكة الطحين وماشي فيها. وبعدين هون زي ما تذكروا حليب، بتحرك حليب كل ما تحس حالك خلصت حليب حط كمان وحليب. اشتغل شوي شوي مشان الشغلات ما تكبتل والتجانس يكون ممتاز للصلصة، لأنه كتير مهم لما تاكلها ما يكون معك كبتيل من الحليب ولا البودرة بتاعت الطحين. بضلك تعمل هالشغلة هاي بتزهق حالك، يعني بدك تفضي لك نص يوم يوم كامل وانت عم بتسوي، بس بالاخير اقل ما فيها زاكي. وبترجع بتحط فيها الخضرة بالكمية المناسبة للصلصة اللي عندك اياها، وبتحرك فيه، وطبعا تحت نار هادية. واخر اشي مشان تخلي الصلصة ما تكون كتير كثيفة، بترجع بتمسك المية اللي استعملناها بتاعت الدجاج هاي اللي حكينا عنها، ما تكبوها. اذا كبيتوها مشكلة يا شباب، رح نتمشكل احنا وانتو مع بعض مع الزوجات، فلو سمحت ما تكبوها. بعدين بتحط فيها الدجاج، وبنرجع هلا بدنا نعمل ايش الرز. تمشي شوية سمنة بتحطها بالطباخة هاي الرز، تحط الرز شوية ملح، تحركه، تطبخ فيه. بعدين بتسكره مع شوية المي، طبعا تحط المي لمستوى تقدر تنزل كل الرز تحت هاي المستوى وتحركه. شوف نسيت حبة رز، في حبتين رز حتى. المهم بتسكره. طبعا العنصرية هون هاد رز أبيض، إذا حاب تحط تستعمل رز أحمر وأسمر وأخضر أنت حر يعني، بس إحنا بنستعمل الأبيض. وبتقدموا مع بعض وكتير زاكي هاي، بتقدر تحطه مع بطاطا ثاني مرة وصحتين يا شباب.